تشراك عنده حمار. طارق شراك ولعب القمار، طارق تشراك ودايرك حمار. C'est هذه basique، هذه حاجة سهله. شغل le fait تبدا تشبه. انا ما كذبت. Le fait تبدا تشبه يجي ال punchline وحده. ما نكذبش عليك، انا هذيك بزاف على تاعي، بزاف بزاف بزاف. ضعيف في حاجه انه ما يعرفش يعوم مع ال beat، ما يعرفش، ما عندوش flow شباب، ولا من داك يطيح يتعكل في l'instru. شريكي ما راح يدير والو. Par contre كاين عباد كتيبتهم ضعيفة بزاف لكن يعرف يعوم في ال beat، يعرف يتعامل مع l'instru، قوي. طيب. يدير les vues وتلقاه قوي من الاخر. طريقه parole ضعيفه. الموسيقى الصح فيها، احنا ماناش نكتبوا journal ولا نكتبوا في كتاب، احنا نخدموا في موسيقى. C'est-à-dire في الموسيقى لازم تعرف تتعامل مع ال beat، ماشي مع التعامل مع الورقه. المعاملة مع الورقة تجي après. صح. فهمت شنو؟ عباك اسحاق دوك شاني ندير دوك. صح، عباك شاني ندير دوكا اسحاق او لقمان وديكا وبلال على بالهم. عباك دوكا نكتب في المسرح دوكا عدتنا، عباك باللي نص كاين des punchlines وضحكات ندي فيه من عندك. Exemple، نعطيك exemple، شفت هذيك اللي طلعوا معاك ثلاثة بنات هذوك، قلت لها هذيك درتها في المسرحيه، كتبها هذيك. واش قلت لهم؟ تاع هذيك من قال لها الجن، قال لها هذه عجبتني هذه، الاخرى قال لك عجبتني هذه، انت الاخرى طلعتها قلت لها واحدة ما عجبتني فيكم. هذيك من المسرحية هذيك. لا، قلت لها impossible اللي بقات تعجبني. تعجبني، صحيح. C'est-à-dire زعما هما خيروا الملاح وانا هذيك شابه، هذيك طفله اللي بقات، انا برك حبيت ندير كوميديا، mais الطفلة هذيك تحريشه زينه، تحريشه زينة هذيك. الى لا طفله ما زعفتش، مزيان طفله ما زعفتش وما خداتهاش بالله، parce que كاين عباد يقول لك جرحتها منا. والله طفله ما شاء الله زلة الله يبارك، لو كان زعما الشاب ماشي مزوج نشوفوها. لا ça fait plaisir اسحاق، والله غير فرحه لك، والله اقسم بالله. شفت ال groupe اللي هنا هذا من ال groupe برا، نفرحوا لك قد ما تفرح. قلت لك ال groupe اللي هنا وال groupe اللي برا، ايفار، لقمان، ديكا، والله كل يشوك الخير اسحاق بلا intérêt وهكاك لله في سبيل الله، parce que انت قلبك مليح. هذا ما نشتيكم كاع، ça fait plaisir كي مع بنادم كبير في l'âge وكبير في عقله. خويا ربي يحفظك امجد، خليك نفرح. ارفد من عند محمد. اخويا. والله يقويك ان شاء الله بكذا. دقيقة دقيقة محمد، أنا فكر الجيس تاع توانسة اللي سبونا وقتها وطلع هو. انا هو pourtant ماكش رادي l'abonné في لا في هذا لا في الاخر اسحاق، ماكش ندير لي l'abonné لا في هذا لا في الاخر. دير لي abonné tout de suite. Abonné، اصبر تشوف. في هذا لا في الاخر، بصح normal. فوبيا، فوبيا الورده، فوبيا، l'équipe قلت لكم فوبيا، ربي يحفظكم. فوت عليك. ربي يقويك ان شاء الله.